ماشي لغاية البيت كده. الإعصار ده ينجلد. هو أحمر ولا اللي متهيألي؟ مش عارفة. حاجة غريبة الواحد لمحها في السحاب ومش عارف هي دي ايه. سحاب ربنا ده دخان. ربنا يستر بينا يا رب. الله اعلم دي دخان ولا دي الاعصار ولا دي ايه بالظبط. لو هو دخان احنا مش شامين له اي ريحة على فكرة عامة يعني، بس مش عارفة هو دي ايه. ربنا يلطف بعباده يا رب ويجعله خير يا رب وما يكونش فيه حاجة وحشة. شوف المنظر من هنا كمان عامل ازاي اهو. ماشي شوفوا مش عارفة دي ايه، يا رب يكون واضح. شوفوا الدخان، مش عارفة دي دخان ولا دي إعصار ولا دي ايه بالظبط، وعمال يزيد. يا رب الطف يا رب وما يكونش حاجة وحشة، ولا يكون دي إعصار ولا دي ايه بالظبط. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الطف بعبادك يا رب العالمين، الطف بعبادك يا اللي رب، بدأ يخف اهو. الطف بعبادك يا الله. ده وقت المغرب يعني، حتى شوفوا الشمس ما فيش شمس اللي هي بتغيب يعني، وقت الشمس ما بيكون بيغيب ما فيش. ربنا ألطف يا رب وسلم يا رب، ربنا ألطف يا رب وسلم يا رب، يا رب ألطف بنا يا رب، يا رب ألطف بنا يا رب، ألطف يا رب، ويكون خير يا رب علينا وعلى أمة محمد يا يا أكرم. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ارحمنا برحمتك يا رب، إنا نستغفرك وإنا بك نستغيث يا رب، يا رب إنا نغفرك ونستغفرك ونغفرك يا رب، يا رب ارحمنا برحمتك يا رب، استرها معانا يا رب، يا الله يا كريم، إن برحمتك نستغيث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.